Précédemment في الحلقة اللي فاتت. انا غادي نطلع لسان دوني نشوف واحد الصوالح ونعاود نهرب. غادي نكملوا مع جدهم هذا روح. Oui مليح. شفت l'affaire اللي حكيت عليها تاع روبي. هذا كنت خوك. Alors ال problème الكبير دروك هذا اكازا راه رايح يسبق لي l'histoire على حسب les infos اللي عطاهم لي صاحبي دوكا. راكم معولين تصفيو مع روبي تاع ولد الحاج. اش كنت نلقاه هنايا؟ او مانيش باغي خوته يشوفوني ثم، مانيش باغي خوته يشوفوني معاه. نحوس عليه، نروح نحوسك عليه. Problème مانيش باغي ندير شبهات. Non dimanche. Non dimanche, attends نطلع. انا ندير مرة. Une personne موت là. Non dimanche ثاني. شفت une personne موت. كان واحد موت. Si. Si كان واحد موت oui. راه يصفر للعود تاعو ها. ايه الحومة. Hello. واش قولدي ça va؟ لاباس. قولدي نحتاجك. تحتاجني؟ Oui. Non مشي هنا. مش ركبي نروح معاك ركبي. واش فين بيها؟ L'équipe دوك نجي. D'accord. Non دوك نجي دوك نجي. إيه. قلت نطلع في بلاصة هكا خاوية نهضر معاك راس في راس. كاينين سان دوني كاع خاوية. فيها الغاشي هاد déjà هنايا راه مزوج لهي زوج. لا مش حتقول لا. نحتاجك امور personnelles. Personnelles صح. تخافيش ماني باغيني نخطفك ني ندير لك حتى حاجة. عبال بلي انت موسوسه كل يوم اللي يجي يخطفك. Non non t'inquiète. اسمعي لو كان نديك لواحد البلاصة نوريها لك من يجي روبي توريها له. نعطيك l'adresse تاعي تبعثي لي حمامه تمديها لروبي من يجي قولي له يبعث لي حمامه ثم نتلاقاو ثم. نتلاقى به. Oui نقول له بلي حتلاقى به نتايا. Oui قولي له يبعث لي حمامه نتلاقى به في ديك البلاصة. D'accord D'accord. نقول لك وين تروحي؟ روحي لل sud تاع سان دوني، ال sud. Normalement même انت البلاصة هذيك غادي تعجبك. OK، وين منا زعما؟ Oui منا، oui. D'accord. عندك سلاح كيش حاجة ولا؟ Oui عندي. ايه خاطر ما تدريش كاع. Oui عندي. تعرفي تيري؟ هذا هو اقصى السوق. تعرفي تيري ولا مبوط اكثر مني؟ سلك راسي. انا ما نسلكش راسي. Ça dépend عينيا اذا يقلعوا يسطروا ولا لا. تسمى كيما انت كيما انا، كيف كيف. ايوا صح. كملي مع الطريق هذه كيما راني مع الطريق. شوف نجرو شوية باه نربحوا الوقت، هذا ما كان. Oui خرجي normal. بس OK، نلقاو لاكوست. عم يديروا لنا والو زعما. انا ما يديروا لي والو، ça dépend تا واش يديروا لك. انا موالفيني فاهمين ريحتي déjà. انا ال problème نصيدهم وناكلهم. شوفي الطريق هذه. الدار jamais شفتها. Jamais شتيها. ملي دوك نوري لك خير منها، روحي تشوف. كمل منها. قطعي à gauche، قطعي à gauche. هاي tout droit مع هاد الطريق، روحي tout droit. هاكا علاش كاينه هذه الدار؟ هذه الدار كبيرة مهجورة، هذه هي الدار. هذه الدار مهجورة. شتيري انت قلت تاع الحرب. Oui كانت بكري تاع واحد العصابة. شفي عليها هاد الدار انتيا، تعرفي دروك كيفاش تجي لوحدك. Oui. هاد البيبان خلاوهم محلولين، خلاو كلشي à l'aise. ها l'essentiel. تابعة لسان دوني ولا الرود؟ تابعة لسان دوني، تابعة لسان دوني. Nice. D'accord l'essentiel. Marquez شو عندك؟ Marquez. Oui marquez. Marquez l'adresse تاعي. Oui d'accord. عاد C'est bon marquez لي؟ نعاود لي زوج سؤال. 544. OK 22 544. OK D'accord. انت اش ديري؟ هذه الدار وريها لروبي، جيبيه هنا وريها له. خاطش انا تفاهمت مع روبي من تلاقى به ما كاينش اللي يدري غير هو، كيفاه مانيش باغي الاخرين كاع يعرفوا بلي راني نتلاقى بروبي. Oui فهمت. دير في confiance. Oui bien sûr دير فيها confiance. D'accord تجيبيه هنايا وري له. واذا ما حبش يجي؟ يحب هو على بالو علاه. OK انتيا l'essentiel وري له الدار، من يجي نقولي له يجي هنايا ويبعث لي حمام. D'accord. هيا انا نجي عنده. C'est bon؟ Oui. اي نولو سندني. اي الدار كبيرة، من بعد تبغي تجي تزوريها ولا؟ Oui يعني شوف تبغي تشوفي مع كشمير ولا تشريها عليه ولا؟ هاي مخروبة، هاي مخروبة. تقولي منيش. شوية تاع nettoyage و rénovation تولي شابة. زعما. Oui. OK نشوف. يا l'essentiel pour l'instant ما هي تاع حتى واحد. حرزي تغلطي في الطريق تدينا عند لاكوست. Non c'est انا قلت ما يصير، انا رحت دخلت فين. كي راكي دايرة انت وروبي دروك؟ نستناو في العرس وينتا. مازال ما ديسيديتوش؟ مازال. ايهو نعم مازال. انا باه نعطيك info، انا جبت من la famille تاع خويا. Ah bon؟ Oui. علاه؟ Parce que عنده زوج ولاد وراحوا يسويسيديو، راحوا يقتلوا رواحتيهم. شكون؟ ما قالكش روبي؟ Non non، ما قاليش. جيب لي شي اخبار. Eh ben عندك زوج خاوتو راحوا يسويسيدو. قلت رحت قبل ما يروحوا يسويسيدو، قلت لبويهم بالله ودي عندك زوج من ولادك راهم رايحين يسويسيدو. والله هذه ما على بالي. كان عندهم دين ولا وشنو؟ والله ما على بالي. L'essentiel انا mais خبرت بويهم ما دار والو، ما حرك الصباع، الصباع ما حركوش. خلاهم يروحوا يقتلوا رواحتهم. انا تما j'ai décidé ما تكونش عندي relation مع اخ كيما هذا. ما حركش قلبه على ولادو كيف حرك قلبه على خوه. Voilà. ايه l'essentiel، merci. ما تنساش قول لي الروبي. ما ننساش. D'accord. راهم يبيعوا منها. إيه. نبيع بزاف دقيقة. نروحوا لهم، هيا نروحوا لهم. خاص نروحوا. نروحوا غير حنا ثلاثة. من نوصلوا ثما نطلقوا ال renfort، إلا بغاو يجوا صح، ما بغاوش يجوا نسيو نفروها حنايا. بصح كاين problème ثما على بالك. Oui. Les habitants واعرين تماك. Les habitants واعرين، تسمى تروح دير غلطة ثما les habitants يديرو عليك. خلينا منهم، خلينا. واش درت فيها مع كولي؟ دوك انا نديك واحد البلاصة ما يسمعونا غير الموتى ثما. صح، لو كان نروحو comme des espions، نوريو لهم رواحنا ما يشوفونا، ما نعرفوش شكون راه يبيع واش رايك. نلثمو رواحتينا؟ ايه bien sûr. مليحة نديروها. نروحو sans سمير، ما يعرفونا ما نعرفوهم، ما نبانو لهمش كاع ما بقاو. نديروها. كيفاش نبدلو قشنا ولا واش؟ Oui نبدلو قشنا نديرو. انا جبتكم هنا باه من نهضر معاكم هنايا ولا نتوما تهضروا معايا، ما كاينش اللي يسمعنا، يسمعونا غير الموتى. راك تشوف؟ هنا اش كاين هنا؟ كاين غير الموتى هنا يسمعونا. غير الموتى يسمعونا، ما كاينش يسمعنا. واه كاين شحال من chambre كيما هاد. الديار نتوما السابقين وحنا اللاحقين. يا حا يا انا ما نعرفش الدين تاعكم بلي كيما هكا سيدي في المكسيك. يا ودي حنا نلعب ولا دينا عليك هادي. اسمع بليك، شفتوني الطفلة اللي روحت معاها قبيلة؟ اصبر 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 اصبر. مرت هذاك. Alors واش كنت تقول تومستون؟ قلت لكم normalement شفتوني mais روحت مع ديك الطفلة قبيلة. انا شفتك. D'accord، هذيك الطفلة هي مرت روبي اللي حكيت لكم عليها. عارفها. انا بغيت نتستي واحد العفسة نجحت لي، donc prochainement لو كان نبغي نعاودها راني عارف بلي غادي ثاني تنجح لي. En même temps كون نبغي نخطفها نقدر نخطفها بكل سهولة. Facilement، ما تامنش عقلك. ركبت معاها في العود، عطيتها point، قلت لها وين تروحي، اديتها لديك البلاصة، وريت لها ديك الدار. هيا قلت لها، عطيت لها الحمامة تاعي، l'adresse تاع الحمامة تاعي. قلت لها اسمعي، مني يجي راجلك راني محتاجو، قولي له يجي هنا، اعطيه l'adresse تاع الحمامة تاعي، قولي له يبعث لها برية. قالت لي d'accord. قعدت تفيزيتي في الدار كذا من هنا من هيه، راك فاهم. انا البيت تاعي باه نشوف est-ce que نقدر ندرجها facilement ولا لا. صح. من بعد خرجت. Apparemment روبي ما حكاش لمرتو باللي زوج خاوتو قتلوا رواحتيه. يعني انا راني قلت لها باللي زوج خاوتو روبي قتلوا رواحتيهم. وخبرت اللي بقاو حيين ما حركوش الصباع، غاضتني جبت روحي عليهم. هذه l'information اللي عطيتها لها. واش قلتو، مليحة ماشي مليحة؟ مليحة، تبقى الكارطة دير في بالك. ها؟ كاين حاجة تبقى الكارطة هذه. كاين حاجة دروك. عندك ال confiance تاع هذه غولدي. Apparemment هي راهي دايرة فيا confiance comme quoi ما نطيقش نهلكها. Voilà. واه ما لا خلي هذيك شو ما تخطفها لحد الان، ما تيتيش هذه، ما تيش اللي تاع تخطفها كاع باش كاش حاجة نجبدو من عندها les informations. ودروك déjà درت فيها plaisir تاعي، درت فيها plaisir اللي قلت اللي عطيتها information هي ماش عرفتها، ما راك تسالها كي شوف. En plus هي تعاونك كاش des informations من بعد. En plus je l'ai bien traitée، ما هلكتها ما خوفتها ما درت لها والو، je l'ai bien traitée، تريتيتها bien زعما ما خوفتهاش، تعاملت معاها bien، ما درتلهاش عفسه هكا ولا هكا. فهمتوا؟ Oui. انتيك هكا شي حاجة pour l'instant راجلها ما جاش، من يجي نسي نطيحو في ال piège اللي قلت لكم عليه، الا ما طاحش نهددو بمرتو، نخطف له مرتو، نقول له يجي، من يجي يا تفرغ شتا كاين ولا نقتل لك مرتك في وجهك. Oui هذه هي اللي تقول لي خليها الكارطه ديالي bien sûr. هذا هو ال but تاعي. Voilà. انا pour l'instant نشوف نخلو سينيورا كازا يدبر راسو تاعو، سي يلعب الكراتيش هذوك، وهذيك خليها التالية كاع، اذا ما كان والو تماك تجيبها. وماذا بينا حاجة نحضرو معنا مارشال. واش من مارشال تحضر؟ يبقى متخبي. فالكو يبقى متخبي. دير هاد الضربة في الكارت واش تاني خلاص خليك يجي وقتها نتفاهمو. Non فالكون خليه à côté، خاطش هو ثاني عنده هدة وحده، الهدة تاعو هو راه يحوس شكون اللي قتلو ال shérif تاعو. وانا هاد ال shérif ما عنديش relation معاه، ما على باليش ما واش كاين واش ما كاش، donc ما نطيقش ن utiliser هاد l'option عليهم هما. بصح انا بغيت حاجة، مادام يكون معنا témoin واحد اخر باش كاع الا تفيزينا حنا parce que هاد البلاصة اللي رانا واقفين فيها يكمل الحكاية تاعنا من بعد. اسمع، ال problème تاع فالكون مانيش داير فيه confiance au point نعطيه موس في يديه ويديرو في رقبتي، مانيش داير فيه confiance لهاد الدرجة. كي شغل راني عاطيه des infos اللي ما يصراو اللي ما يطيق يدير لي بهم والو، فاهم؟ ونخلي الحكاية تمشي ومن بعد تفهم. تسبقها شو صار؟ لا اكازا هو اللي سبق l'histoire. يسبق يبغي يقول. ومن بعد تبان من بعد. علاش ما جبتها اكازا ما سبقهاش باش يسبق لي معاه ودابا فهمت؟ Oui mais على حسب ما فهمت ماشي باه يمحيه. باه يمحيلو برك العبسه من راسو باللي اكازا هو اللي خدم. D'accord. هو مش باغي يمحيه كاع، هو باغي يمحيلو l'idée تاع بلي هو اللي خطف. انا ال problème اني باغي نمحيهم كاع. اني باغي نمحيهم كاع. حنا رانا معاك. يتنحاو كاع من التالي. شي لا يجعل ربي تصدق لي، هذا ما كان. الا صدقت يتنحاو كاع، هذه garantie sûre. الا ما صدقتش راسي يطير، هذا ما كان.